يا الله، فحل 2018 نهاية رقمه 280. هذا الطير البيدي قطعة فريدة وجميلة جدا. هذا حفيد البطل كيلفن، طير الجوستوني البخاري الغالب اول professional ice pigeon KPDB، وغالب اول national ارجنتون، اول professional ارجنتون، ثاني national. طبعا هذا الطير البيدي ابن مباشر للبطل ايرنزو. الايرنزو يصير طير الجوستوني ابن الارنزي. الارنزي غالب رابع national على 16297. ام هذا الطير البطل رينسكي، اللي هي اخت الرينسك الاول professional ice pigeon بال 2017. تفرجوا عليه، هذا الحمام مال نقاط، حمام مال مسافات وسط، حمام اجواء صعبه، بشهادة البطل ديريك. ديريك، تفرجوا على الشهادة ايش قد حلوه. هذا الايرنزو، الفحل الايرنزو يصير ابن الارنز. الارنز طير الجوستوني غالب رابع national على 16297. ام هذا الطير تصير بنت البطل كيلفن على البطلة الينور. طبعا بالمناسبة ام هذا الطير تصير حفيدة القفندش مباشر. تفرجوا، شوفوا القفندش هنا من فوق. وبالمناسبة هذا 919 هذا اخو الوندر بوي بخط. صلوات على محمد، ما شاء الله، طير واحد على واحد. ارجعوا عليه، بعد شلون مواصفات بيه. طبعا طير كلش حلو كلش، تقليب بالايد واحد على واحد.